بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس ماتكو. في هذه الحصه هذه ان شاء الله غادي نشوفوا يعني واحد لانتروديكسيون جينيرال على الديفلوبمون ليميتي. صافي، وعلاش كنديروا الديفلوبمون ليميتي وشنو هو الديفلوبمون ليميتي. باش ابتداء الحصه المقبله ان شاء الله غادي نبداو في التي دي اللي غتلقاوه في صندوق الوصف، اللي فيه مجموعه من التمارين يعني فيه جميع الحالات اللي يقدروا يطيحوا بالنسبه للديفلوبمون ليميتي. اذا حنا الديفلوبمون ليميتي شنو كتكون عندي واحد الفونكسيون اف، انا كنقلب عليها على واحد الفونكسيون. دابا مثلا بغيت نحسب الليميت ديال شي فونكسيون، الا سولتك شنو هي الفونكسيون اللي نحسب ليها الليميت يعني، وداك الفونكسيون تكون ساهله، يعني شنو هي اسهل فونكسيون كتجيك في بالك بغيتي تحسب ليها الليميت. اغلبيه غادي يقول لي بولينوم. مثلا بغيت نحسب الليميت من اكس فيغ زيرو ديال اكس بلس 1، هذه هي واحد ساهله ياك، كان فيها الكسر هنا لتحت على اكس موان زان، فهنا تجيني موان زان كتجي تعوض يعني بولينوم ولا فراكسيون راسيونيل بحال هكا، حتى يمكنلك تحولها عباره على واحد البولينوم. مزيان، خلينا غير في لي بولينوم يعني بلاش ما ندويو على الفراكسيون راسيونيل. يعني اسهل حاجه يمكنلك تصمم بها الليميت راه هي بولينوم. يعني الا كانت عندي واحد الفونكسيون مثلا انا اف هي الالان دواحد زائد الاكسبونونسيال ديال اش ديال واحد زائد سين دو اكس. مزيان، وهنا الالان ديال اش ديال الكوسينوس دو اكس. مزيان، قلت لك حسب لي الليميت ديال هادي في واحد ولا في زيرو ولا كي كتبان لك الداله معقده. الا قلت لك بلي هادي وفوازيناج داك العدد اللي انت باغي تحسب فيه الليميت، اللي هو مثلا نسميه اكس زيرو، اكس زيرو هو في باغي تحسب فيه الليميت، يعني عندما يؤول اكس الى اكس زيرو يعني اكس طونفيغا اكس زيرو بغيتي تحسب الليميت ديال هادي. الا قلت لك بلي هادي عندها واحد الفونكسيون ايكيفالون ديالها اللي هي عباره على واحد البولينوم. صافي، هادي كامله يمكن لك تحولها لواحد البولينوم اللي هي ايكيفالون ديال هادي، ولكن بجوار شنو؟ بجوار اكس زيرو، يعني هي ايكيفالون ديال هاد الفونكسيون هادي ولكن غير بجوار اكس زيرو. الا مشيتي بجوار عدد اخر فما كتبقاش ايكيفالون ديالها، عاوتاني خصك تمشي تقلب على الايكيفالون ديالها بجوار داك العدد الثاني اللي مثلا نسميه اكس واحد. مزيان، اذا حنا هاد الديفلوبمون ليميتي راه ماشي كنديروه غير هكاك، راه كنديروه باش يعني في الليميت في المقاربات. صافي، بزاف ديال الحوايج كتسهل علينا الخدمه بزاف. حنا في هاد ديفلوبمون ليميت تقول لي شنو ولا كيفاش غادي نحول انا واحد الفونكسيون من واحد الفونكسيون بحال هكا لاش واحد البولينوم، ياك فونكسيون كيلكونك نحولها لواحد البولينوم بجوار واحد العدد اكس زيرو. غادي نجي نقول لك بلي اللي دوالينا على هاد البلان هذا، اللي جاب لينا هاد البلان هذا هو الاول، هو ماكلورن. صافي، ماكلورن جا قال لك بلي اي فونكسيون كيلكونك، ولكن ماكلورن دوالنا غير بجوار زيرو. صافي، ماكلورن قال لك اكس زيرو هو زيرو، يعني داك العدد اللي غتحسب الديفلوبمون ليميتي ولا غتحسب الايكيفالون ديال داك الفونكسيون اللي عندك غيكون بجوار اكس زيرو. يعني ماكلورن ما عممناش، يمكنلكش بجوار واحد جوج ثلاثه. اذا حنا ماكلورن شنو قال لك؟ قال لك كالكو سوا داك الفونكسيون دو كلاس سي ان. شنو هو البلان ديال كلاس سي ان؟ كلاس سي ان يعني هاد الفونكسيون كونتيني. صافي، ان فوا وديريفابل ان فوا، يعني قابله للاشتقاق ان مره. داك ان هو كيبقى يعطيه لك، كيتسمى بلوغدغ. صافي، غيبقى يقول لك لا لوغدغ 2 3 4 ما يفوتلكش 6. مزيان، حنا نشوفوا في التمارين اللي غنشوفوا في الحصه المقبله. حنا شنو قال لك ماكلون؟ قال لك بلي هاد الفونكسيون اف دو اكس اللي عندي انا هي ماشي على شكل بولينوم، ولكن انا شنو كنعرف البولينوم كي كتكتب ها هي بي ان اكس على حساب لوغدغ اللي عندك، وهنا بلس واحد لا ريست اف ان دو اكس. هاد لا ريست هذا على حساب واش كدوي لي على الفورميل ديال ماكلورن مع يونغ ولا، يعني هاد الغيست هذا عنده بزاف ديال لي فورميل، حنا نشوفوا غير وحده ديال يونغ حيت هي اللي كنخدموا بها في التمارين. اذا بالنسبه لهنا قال لك باللي هاد اف دو اكس راه كتكتب على شكل بولينوم، ولكن بجوار هاد اكس زيرو كيساوي زيرو زائد واحد لا ريست. لا ريست ما نهتمش به دابا انا، يعني اف دو اكس كتكتب هاد البولينوم دو دوغري ان. صافي، ولا حيت ان اللي كنكتبو هنا هو الدوغري ديالو راه هي ا زيرو زائد هنا ا واحد، حيت هكا كتكتب البولينوم، حيت ا زيرو ا واحد اعداد ا واحد فوا اكس زائد ا جوج فوا اكس كاري
زائد ا 3 فوا اكس على بويسونس 3 زائد حتى الان ياك حتى ا ان فوا اكس على بويسونس ان، وهنا بلوس داك لا ريست اللي هو ار ان دو اكس. اذا حنا فين المشكل دابا؟ المشكل كيفاش نجي نجبد هاد ا 0 ا 1 ا 2 ا 3 اللي هما الاعداد. شنو قال لك؟ قال لك بلي الا جيتي وعوضتي هاد اف هنا عوضتي بزيرو. اول حاجه عوض اف بزيرو، يعني اف ديال زيرو، حيت ان اللي خصك تضبطو ان الليميت كون اكس طونفير زيرو ديال ار ان دو اكس شحال كيساوي زيرو. يعني الليميت ديال هاد لا ريست في زيرو راه كيساوي زيرو. من بعد غنشوفو هاد لا ريست شنو كيساوي، صافي ما نسبقوش الاحداث. اف ديال زيرو، لاحظ معايا ا زيرو مضروباش في اكس، يعني غتكتب ا زيرو مزيان. هنا ا واحد في اكس، و اكس شنو هو زيرو، ا واحد في زيرو زيرو، ا جوج في زيرو زيرو، ا تلاتة في اكس في زيرو أس تلاتة زيرو، ا ان في زيرو أس ان زيرو، ولا غيست في زيرو شحال كيساوي زيرو. اذا شنو بقات لي اف زيرو؟ راه هي ا زيرو. بغيت دابا نجبد هاد ا واحد، بغيت نجبد ا واحد ما نقدرش نجبدها دابا نعوض بشي عدد حيت انا اصلا نعوض غير بزيرو. فإلا بغيت ا واحد شنو خصني ندير؟ خصني ندير الاشتقاق، حيت ملي ندير الاشتقاق هنايا الاشتقاق د اكس هو واحد غتبقى لي هنايا غير ا واحد، والاشتقاق د ا زيرو راه زيرو حيت هذا راه عدد. اذا هنايا غنمشي نحسب الاشتقاق ديال اف، يعني اف بريم دو اكس اش كتساوي ليا. الاشتقاق ديال ا زيرو راه زيرو، الاشتقاق د ا واحد فوا اكس راه هو ا واحد، والاشتقاق د ا دو فوا اكس كاري راه هو جوج ا دو فوا اكس، حيت الاشتقاق ديال ا دو كونستون كتخرج، والاشتقاق د اكس كاري هو جوج اكس، وهنا زائد الاشتقاق ديال ا 3 فوا اكس على بويسونس 3 راه هو 3 ا 3 حيت كونستون، الاشتقاق د اكس على بويسونس 3 هو 3 اكس كاري، وهنا بلوس نبقى نمشي الاشتقاق ديال ا ان فوا اكس على بويسونس ان، ا ان كونستون، وهنا الاشتقاق ديال اكس على بويسونس ان راه هو ان هنا في ا ان فوا اكس على بويسونس ان موان 1، وهنا بلوس داك لا ريست. صافي لا ريست مثلا لا ريست ديرلو الاشتقاق، ما نهتموش بلا ريست، مثلا نخليه ار ان دو اكس، يعني اصلا ملي ديرلو الاشتقاق غيعطيك واحد هاد لا ريست ملي ديرلو الاشتقاق حتى هو يعطيك واحد الريست ثاني. المهم بلاش ما ديرها فيه انت، عرف غير الليميت ديالو في زيرو راه هي زيرو. مزيان دابا انا علاش غنقلب على ا واحد؟ اذا الا بغيت ا واحد هنا شنو خصني ندير؟ خصني نعوض اكس بزيرو باش هادشي كامل يمشي لي لزيرو. يعني بالنسبه لهنا اف بريم ديال زيرو شنو هي؟ هي ا واحد حيت ما نضروبش في اكس، هنا جوج ا دو في زيرو مشات لزيرو، تلاتة ا 3 في اكس على بويسونس دو، و اكس تعوضها بزيرو، زيرو في هادشي زيرو، وهادي زيرو، ولا غيست زيرو راه هو زيرو. اذا بالنسبه لاف بريم زيرو شحال هي؟ هي ا واحد. ياك بغيت هاد ا دو، ا دو مين نقدر نجبدو؟ ندير الاشتقاق عاوتاني لهادي، حيت هنا ملي غدير الاشتقاق لهادي لاحظ معايا الاشتقاق د جوج ا دو فوا اكس، فالاشتقاق د اكس واحد والاشتقاق د ا واحد زيرو، اذا خصك دير الاشتقاق الثاني ديال ديال الفونكسيون، يعني اف سكون ديال اكس. الاشتقاق الثاني ديال هاد الفونكسيون هادي الاشتقاق د ا واحد، الاشتقاق الثاني هو الاشتقاق ديال الاشتقاق الاول، يعني نشتق هادي عطيني الاشتقاق الثاني. الاشتقاق د ا واحد زيرو، الاشتقاق د جوج ا دو فوا اكس راه هو جوج ا دو، هنا الاشتقاق ديال ديال 3 ا 3 فوا اكس على بويسونس 2، 3 ا 3 كونستون، والاشتقاق د اكس او كاري راه هو جوج اكس، وهنا زائد غنبقى ماشي حتى نوصل هنا الاشتقاق د ان ا ان فوا اكس على بويسونس ان موان 1، هنا ان كونستون ا ان حتى هي كونستون، الاشتقاق د اكس على بويسونس ان موان 1 راه هو ان موان 1 فوا اكس على بويسونس ان موان 2، وهنا بلوس داك لا غيست مثلا هذا نسميه ار ان دو اكس، هذا ار بريم دو اكس، هذا ار سكون دو اكس باش نبدلهم على بعضهم. اذا هنايا الا بغيت دابا نجبد هاد ادو شنو خصني ندير؟ خصني نحسب اف ديال زيرو حيت هادشي كامل في زيرو غيمشي لزيرو. اذا بالنسبه لهنايا اف سكون ديال زيرو اش كيساوي؟ راه هو جوج ا2، وهنا ملي تعوض بزيرو راه زيرو، حتى هنا ملي تعوض بزيرو زيرو، لا غيست في زيرو راه زيرو. اذا من هنا الا بغيت ا2 اش كتساوي لي ا2؟ راه هي اف سكون ديال زيرو مقسومه على جوج. مزيان. اذا انا هاد ا0 ا1 و ا2 غادي نكتبهم عندي باش نمشي نجبد ا3 غنجبد غير ا3 وغادي نوقف، حيت غنلاحظوا شي حاجه
اذا بالنسبه لي انا A0 شنو A0 هو f ديال 0. اذا بالنسبه ل A0 هو f ديال 0. A1 هو f بريم ديال 0. A2 هي f سكون ديال 0 على 2. دابا نمشيو نقلبو على A3. بغينا A3 شنو خصني ندير؟ خصني ندير الاشتقاق ديال هادي، حيت ما ندير الاشتقاق د 2 A2 غتمشي ل0. الاشتقاق ديال 3 A3 في 2 x، الاشتقاق د x هي 1 غتبقى لي هي 3 في 2 A3. وداك الشيء الباقي غندير له حتى هو الاشتقاق وغنحسب الصوره ديال 0. اذا هنايا غنمسح هادشي حتى هنا ياك، حيت هنا هادي هي اف سكون. عاوتاني ندير الاشتقاق ديال اف سكون هو الاشتقاق الثالث. انا ما نبقاش ماشي شرطه، 2 شرطات، 3 شرطات، يعني حتى ما لا نهايه من الشرطات. غادي نبقى نرمز للاشتقاق الثالث والرابع والخامس بهذا الرمز هذا اللي هو اف ان بين قوسين. كتكتب ان، حيت لما كتبتيش بين قوسين يعني تحسب هذيك اف لا بويسونس ان. لا كدير بين قوسين، بين قوسين الفوق كتسمى هذاك الاشتقاق من واحد الرتبه ان. حنا دابا نديرو الاشتقاق من الرتبه 3 حيت الاشتقاق الثالث. غادي نرمز ليه بحال هكا ديال اش د اكس. لاحظ معايا هنا، يعني ندير الاشتقاق لهادي. الاشتقاق الثالث ما هو الا الاشتقاق ديال الاشتقاق الثاني. الاشتقاق د 2 A2 كونستون، 2 كونستون الاشتقاق ديالو 0. الاشتقاق ديال 3 في 2 في A3 فوا x، الاشتقاق د x واحد. اذا شنو بقات؟ بقات 3 في 2 فوا اش فوا A3. وهنا زائد غنبقاو ماشيين. هنا الاشتقاق د n فوا ان في n موان 1 x على بويسونس n موان 2. هنا n في n موان 1 فوا ان هادو، يعني n في ان كونستون مخرجو و n موان 1 حتى هي كونستون خرجت. دابا الاشتقاق د x على بويسونس n موان 2 راه هي n موان 2 فوا x على بويسونس n موان 2 موان 1 اللي هي موان 3. وهنا بلس واحد لاغيس اللي هو ار تريبل ديال x. اذا دابا لاحظ معايا باللي الا بغيت نجبد ا 3 يكفي انني نعوض بزيرو، حيت هادشي اللي مورا هذا كامل مره كيمشي لزيرو. يعني اف 3 ديال 0 اش كيساوي ليا؟ هذا غيبقى كيما واحد، ما نضروش في اكس، يعني غتبقى 3 في 2 فوا ا 3 وهنا زائد غتبقى ماشي. هادشي اللي غتعوض به كامل غيعطيك 0، لا غير غتعوض بزيرو غيعطيك 0. اذا بالنسبه لنا شنو لقينا بلي الاشتقاق الثالث من بعد ما كدير الاشتقاق الثالث وكتعوض بزيرو كيعطيك هو 3 في 2 في ا 3. اذا من هنا الا بغيتي ا 3 اش غيكون؟ هو الاشتقاق الثالث الفونكسيون ملي كتعوض فيه بزيرو مقسوم على اش؟ على 3 في 2. غتقول لي 3 في 2 هي 6. انا ما بغيتش نكتبو حيت هنا يبان لينا واحد البلان. الا 60 حتى تزيد صافي، انت تزيد تحسب حتى ا4 باش يبان لك مزيان. انا هنا على حسب السبوره انا وقفت. يعني بالنسبه لهنا ا3 شنو هو الاشتقاق الثالث كتعوض بزيرو على 3 في 2. هنا كيدخل المفهوم ديال التعاملي. دابا غنخلي هاد اف دو اكس كما كتبتها هنا باش نعوض ا0 ا1 ا2 ا3 حتى ل ان. اذا هنا غادي نمسح هادشي يعني بالنسبه لي هنا لاحظ معايا هنا يدخل المفهوم ديال التعاملي. صافي 3 عاملي، 4 عاملي، 5 عاملي، ان عاملي. شنو هو ان عاملي عامه؟ راه هو ان في ان موان 1 في ان موان 2 في ان موان 3 كنبقاو ماشيين كنضربو حتى كنوصلو للضرب في واحد في ان موان 4 حتى كنوصلو لواحد، يعني ما كندوزوش لزيرو. الا قلت لك زيرو عاملي خصك تقول لي واحد، حيت اصلا حنا ما كنوصلوش لواحد. يعني زيرو عاملي راه صغار من واحد، يعني اصلا ما كايناش في هادشي اللي هنا، يعني كيبقى هو هاد الواحد هذا. الا سولتك على 3 عاملي، شنو هي 3 عاملي؟ هي هاد 3 مضروبه في 3 ناقص 1. شحال هي 3 ناقص 1؟ هي 2 مضروبه في 3 ناقص 3. ما يمكنليش نزيد، لا كنوقف مضروبه في 1 كنوصل لواحد كنوقف. هادي هي 3 عامل. 4 عامل شنو هي 4 في 3 في 2 في 1. ولاحظ معايا هنا لتحت عندي 3 في 2. 3 في 2 شنو هي؟ هنا في 1 راه ماشي مشكل، 1 كضرب فيه يعني عنصر محايد في الضرب. يعني 3 في 2 شنو هي 3 عامل. اذا هنا بلاصه 3 في 2 نكتب 3 عاملين.
بالنسبه لهنا الا 2 عندي لتحت جوج ياك. الا سولتك على جوج عاملين، شنو هي جوج عاملين؟ راه هي جوج في جوج ناقص واحد. جوج ناقص واحد شنو هي؟ هي واحد. اذا هنايا هذيك جوج باش نبدلها جوج، حيت جوج في واحد راه هي جوج. جوج باش نبدلها بجوج عاملين هي تبقى ماشيه. انا قلت لك زيد حسب ا4 باش يتبان لك مزيان. هنا بالنسبه ل ا0، ا0 هي اف د زيرو. زيرو عاملي شنو هو زيرو عاملي؟ هو واحد، يعني هنا بحال اللي مقسوم على زيرو عاملي. بالنسبه ل ا1 شنو هو ا1؟ هو اف بريم زيرو. وهنا الا سولتك على واحد عاملي شنو غتقول لي؟ هو واحد، حيت واحد راه هو داكشي اللي نقدر نوصل ليه. اذا واحد عاملي راه هو واحد، حيت انا واحد في واحد ناقص واحد اللي هو زيرو، ميمكنليش نوصل ليه. اذا واحد عاملي هو واحد. اذا هنا بحال اللي مقسومه على واحد عاملي. شنو كتبان لك العلاقه ما بين الشقاق وما بين داك العاملين؟ يعني هاد الشقاقات كاملين الا لاحظتي، هنا الشقاق الثالث ديال زيرو مقسوم على 3 عاملين، يعني الشقاق الثالث على 3 عاملين، الشقاق الثاني على 2 عاملين، الشقاق الاول على 1 عامل، الشقاق من رتبه زيرو يعني هي الفونكسيون، الشقاق من رتبه زيرو يعني هي الفونكسيون على زيرو عاملين. اذا هنا شنو هي العلاقه كتبان لك؟ ان اف ان يعني الشقاق من رتبه ان صافي، يعني ا ان هنا داك الكوفيسيون اللي هو A3 A4 حتى ل ان شنو غيكون؟ هو الاشتقاق من الرتبه ان ديال زيرو مقسوم على ان عاملي. هذه هي العلاقه اللي كيمشيو بها هاد لي كوفيسيون كاملين. اذا دابا بغينا نكتبوا المكافئ ديال هاد الفونكسيون اف دو اكس اللي غتكون كالكون كما كانت، وفي الحصه المقبله غنشوفوا عليها التطبيقات بهاد العلاقه. شنو غادي تكون لينا؟ غنعوض دابا ديك لي كوفيسيون كاملين اللي جبت. ف اف دو اكس شاشو كتساوي لي حسب ماكلورن هي ا0. شنو هي ا0؟ هي اف زيرو على زيرو عاملي بلاش ما نكتب، هي اف زيرو هنا زائد شنو ا1 فوا اكس. شنو هي ا1؟ ا1 هي اف بريم زيرو على واحد عاملي. واحد عاملي هو واحد بلاش ما نكتبو، يعني اف بريم ديال زيرو هي على واحد بلاش ما نكتبو. هنا ا1 فاش مضروب في اكس، وهنا زائد ا2. ا2 شنو هي ا2؟ ا2 هي فين هي؟ ا2 هي اف سكون ديال زيرو مقسوم على اتش على جوج عاملين، وهنا باش نضربها في اكس كار. بالنسبه ل ا3 شنو هي ا3؟ هي الاشتقاق الثالث. عقل على ا ان شنو هي؟ هي الاشتقاق من الرتبه ان ديال زيرو على ان عاملين. يعني هنا ا3 شنو هي؟ ا3 هي الاشتقاق من الرتبه 3 ديال زيرو مقسوم على 3 عاملين، وهنا مضروبه في اش؟ ا3 راه في اكس على بويسونس 3، يعني الاشتقاق من الرتبه 3 على 3 عاملين كيتضرب في اكس على بويسونس 3. الاشتقاق من الرتبه 2 على 2 عاملين كيتضرب في اكس كاروي ماشي. اذا انت كنوصلوا لان ان. شنو هي ان؟ هي الاشتقاق من الرتبه ان ديال زيرو على ان عاملين مضروب في اكس على بويسونس ان، هنا بلوس داك لا غيست ار ان دو اكس. صافي. انت داك ار ان دو اكس دابا ندويو على داك ار ان دو اكس. ار ان دو اكس راه انت غادي تبقى تحسبو حسب يونغ صافي، حيت هاد لاغيست كاين 3 ديال لي زيكسبرسيون. غنشوف وحده اللي غنبقاو نخدمو بها، الثانيين خصك تشوفهم على حساب داك لي كيسيون دو كور اللي قدو تحطو في ليكزام صافي. اما اللي كتخدم بها في التمارين هي هادي لاغيست هو بتيتو ديال اكس على بويسونس ان، ولكن هادي فايش ملي كيكون اكس يعني طونفير زيرو يعني عند ماكلور. بالنسبه لتايلور غنشوفو تا تايلور دابا، ما غنخدمش معاك تايلور ولكن غنوريك كيفاش تخدمو. اذا هنايا ار ان ديال اكس راه هي بتيتو ديال اكس على بويسونس ان اللي هي ايبسيلون فوا اكس على بويسونس ان، حيت انا ايبسيلون دو اكس هاد ايبسيلون هي واحد الفونكسيون فوا اكس على بويسونس ان. الليميت ديال ايبسيلون في زيرو راه هي زيرو. اذا هذا هو داك لاغيس اللي غنبقاو نخدمو به هنا. هادي شنو كتسمى؟ هادي كتسمى بالفورميل ديال ماكلورن، وهادي عقل عليها مزيان. وعلى لاغيس شنو كيساوي؟ حنا دابا علاش غنخدمو؟ غادي نخدمو على كيلكو سوا اكس. هاد من بعد جا تايلور شنو قال لك؟ قال لك كيلكو سوا داك اكس زيرو. ماشي مهم يكون زيرو، حيت ماكلورن راه يعني الخدمه ديالو يعني ما كتشملش جميع الاعداد، كتشمل غير زيرو. ولكن تايلور قال لك كيلكو سوا داك اكس زيرو، ما كيهمنيش واش هو زيرو ولا ماشي زيرو صافي. حيت الا كان زيرو راه هي هادي مثلا داك اكس زيرو راه مثلا يقدر يخالف زيرو، يقدر يساوي زيرو، و داك اكس زيرو يقدر يخالف زيرو صافي ما كيهمش. السؤال هذا جديد على واحد السيرة عفوا.
المهم ما علينا نكملو. السيلو شكب عليا، شكبش على الورقه بعدا. اذا هنا لاحظ معايا بلي ماكلورن يعني تايلور يعني خدم على كيلكو سوا داك اكس زيرو، يكون زيرو ولا ما يكون زيرو ما كيهموش هو ماشي سوق. اذا حنا غادي نمسحو هادي وغادي نشوفو من كيكون كيلكو سوا داك اكس زيرو هاد الفونكسيون كيفاش كتكتب على شكل بولينوم وشنو هي الصيغه تايلور، باش الا كان عندك داك اكس زيرو كيخالف زيرو يمكن لك تخدم بتايلور. واخا ملي نشوف معايا التمارين ما يكون داك اكس زيرو كيخالف زيرو غندير واحد الشونجمون دو فاريابل، ما يكون اكس طون فاغ بلوس لانفيني غنديرو شونجمون دو فاريابل وغنخرجو غنخدمو غير بهادي. يعني انت اللي تعقل عليها مزيان هي هاد اللي مكتوبه هنا، هادي مهمه بزاف عقل عليها صافي. عقل عليها انا وريتك حتى من جات. اذا بالنسبه لهنا غادي نمشيو للتايلور باش نساليو هاد الحصه ديال لانتروديكسيون. تنحسبو تايلور كيلكو سوا داك اكس زيرو يكون كيساوي زيرو ولا كيخالف زيرو، ملي غديرو كيساوي زيرو غتخرج في ماكلور، يعني هو عامه يعني كيلكو سوا داك اكس زيرو. فقال لك الفونكسيون ديالنا تكتب على هاد الشكل هذا، يعني اف دو اكس يعني داك الفونكسيون اللي كما كانت غنمشي نشوف لها انايا يعني شنو كنقولوا ليه يعني الايكيفالون ديالها بالنسبه لداك اكس زيرو اللي كيساوي زيرو ولا اللي كيخالف زيرو ما كيهمش، يعني الايكيفالون ديالها غير في داك النقطه، يعني ماشي على ار كامله ولا على واحد السيغمون ولا فهمتي. اذا بالنسبه لاف دو اكس قال لك تايلور باللي هي ا زيرو هنا زائد ا واحد، هنا اللي تبدل ان هاد ا واحد مضروبه في اكس ناقص اكس زيرو زائد ا دو مضروبه فاش في اكس ناقص اكس زيرو وكاري زائد بقاو ماشيين زائد ا ان مضروبه في اكس ناقص اكس زيرو على بويسونس ان، وهنا زائد داك لا غيست اللي شفنا من قبل، ولكن لا غيست دابا هاد ار ان ديالها جد اكس ناقص اكس زيرو على بويسونس ان. اذا حنايا هنا ملي غتمشي تجبد ا زيرو شنو غتلقاها، يعني خصك تبدل هاد اكس باكس زيرو باش هادشي كامل يمشي. اذا بالنسبه ل ا زيرو ملي غتمشي تحسبها غتلقاها هي اف ديال اكس زيرو. بالنسبه ل ا واحد غتلقاها شنو هي اف هي اف بريم ديال اكس زيرو على واحد عامل اللي هي اف بريم ديال اكس زيرو صافي. هنا حيت هذا الشقاق ديالو هي واحد. هنا ملي غتمشي تحسب ا دو شنو غتلقى هي الشقاق الثاني ديال اكس زيرو وهنا نقصهم على على جوج عامل. ملي غتحسب ا 3 غتلقى هي الشقاق الثالث ديال اكس زيرو نقصهم على 3 عامل وهي ماشيه ا ان غتلقاه هو الاشتقاق من الرتبه ان ديال اكس زيرو مقسوم على ان عامل. وغادي تجي تعوض هنا بالنسبه لاغيست ار ان كيتبدل على ماكلوران فشنو كيعطينا داك لاغيست ما يتبدل على ماكلوران شنو غادي يعطينا هو ايبسيلون فوا اكس موان اكس زيرو على بويسونس ان صافي. يعني هنا هاد لاغيست ار ان دو اكس فهو بتيتو ديال اكس موان اكس زيرو على بويسونس ان. اذا هكا كنكونوا يعني شفنا حتى الصيغه ديال تايلور غتجي غير تعوض هاد ا زيرو ا واحد ا جوج القيم ديالهم هنا وتخرج في تايلور. يعني دابا غير من جا داكشي. بالنسبه للديفلوبمون ليميتي في كيفيتنا راه قلت لكم في الليميت في واحد النقطه، يعني في ما نخدم انا بداك الفونكسيون اللي معقده غنخدم بالمكافئه ديالها في داك النقطه صافي. يعني هما بجوج غيكونوا كونفيرج نفس العدد، يعني حتى بالنسبه لا كورب ديالتهم مثلا هذه هي الفونكسيون اف، هذه هي الفونكسيون اللي انا كنجبدها مثلا داك البولينوم هذه هي اكس زيرو. هنا هذا محور ا فاصل مثلا اكس، هنا كاينه اكس زيرو، فداك الفونكسيون اللي غنشوف انا تقدر تكون دايره مثلا بحال هكا، ولكن في داك النقطه في داك اكس زيرو لاحظ معايا بلي هما متكافئين. يعني الليميت ديالها في اكس زيرو غتكون هي الليميت، يعني الليميت اف والليميت الفونكسيون يعني داك البولينوم اللي حولتها اللي هي المكافئه اف داك اكس زيرو الليميت ديالهم نفسها صافي. وغتكون الليميت ديال داك البولينوم اسهل في الخدمه ما نخدم بالفونكسيون. اذا الى حصه مقبله ان شاء الله نبداو فيها التمرين الاول بالنسبه للديفلوبمون ليميتي. اذا الى حصه مقبله ان شاء الله.